السلام عليكم شباب، مثل ما جاي تشوفون اليوم لعبة Forza Horizon 5. اللي يريد يعرف انه هذا شنو الدركسون اللي هو G 920 اعتقد. المهم بدون gear، يعني ما جبت ويا ال gear. شنو اليوم راح نسوي؟ صراحة والله ما ادري، يعني نتجول بالاجواء. اكيد ان شاء الله يعني تحبون هاي الفيديوهات، واذا تحبون قولوا لي شنو الفيديوهات اللي تردون انزلها بالدركسون. طبعا انا اشتري لعبه محاكي الحوادث ولعبتها ونزلت مودات حلوه، ممكن اذا عجبكم هذا الفيديو ممكن انزل لكم يعني فيديو عنها، فكتبوا لي بالتعليقات. نغير السياره، okay، خلينا نختار اللي هي Camaro، Camaro، ما ادري، Camaro Camaro Camaro. المهم شباب، يعني انا مو مثقف، ما اعرف هذه السوالف. بسم الله، منسق وي البلوز وي هذا. بسم الله، يلا اسمع، يا الله بالله، يا عمري يا عمري يا عمري. طبعا يعني صار لي تقريبا يومين عندي، okay cut ثواني. طبعا الدركسون صار له يومين عندي، فراح تشوفوني انه يمكن ادعم يا طبعا ممكن راح تشوفوني ادعم يا شباب، يعني ادعم بالسيارات، لانه الدركسون اصلا ما صار له هواي عندي، راح تشوفوني noob بيها الصراحه. نختار لنا مكان نروح له مثلا، ما ادري والله شباب، المشكلة يعني اللعبة كلها مفتحه، تعرفون يعني لاعبها كلها حرفيا ما بيها هدف، يعني ادخل لازم بس اتمشى بالعالم، وما ادري يا اخي هل تعجبكم هيك فيديو؟ المهم خلينا نروح للشاطئ بما انه يعني جو بارد وهاي السوالف. شباب لا يعني لا تنسون ال like. صح انا سلمت، السلام عليكم، ما ادري والله. المهم تعرفون يعني بعد ما تحاكي السيارات وهاي السوالف، لا كاف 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 cringe. صحيح، شكرا شكرا والله للتعليقات اللي جاي تجيني على انه تقولوا لي استمر هيمو، لا تقطع هيمو، لا تقطع، بالرغم انه تعتبرون انتم قليلين، خاصة اللي جاي يعلقون. اكو بيها تشاهد الفيديو ما جاي يتعلق، ما ادري ليش ما جاي يتعلق. اللي مخليني واللي يحفزني انه انزل فيديوهات هم اللي يعلقون، اكثرهم يجوني خاص، فوالله شكرا والله شكرا. هاي ترى الكلمة ممكن انت تعتبره تعليق علقته ورحت، ولكن الله يشهد تاثيره ما تعرف شلون علي. يلا خلينا نركز نشبه هيمو. خلينا هسه هيك امشي بهذا المنظور، ورا شوية مثلا انا اظل انوع بين المناظر. جماعة يعني منظور شنو هو؟ شبعتوا؟ كافي. okay ها صح، طبعا الوزنيات اي شيء ما مسوي، فالدركسون ممكن مرات هو اللي يخليني اقلب، لانه السبب شباب حيل حيل قوي، يعني يفرني ما ادري شني. هسه انا يا اخي ليش احس نفسي جاي ناشد؟ okay شباب، طبعا الاجواء جميلة والله يا اخي الجرافيك بيها رهيب، بس بيها سلبيات يا رجل. اخ okay الله حلو، خلينا نعطيها بالله، نجرب التسارع او السرعة مالتها قد. روح روح، هاي اعتقد معدل عليها، ما متاكد بس يمكن معدل عليها. بهالمنظور شوية اسيطر اكثر. روح روح روح. طبعا شباب والله الطسه مال يعني الطسات مال الشارع احسن، لا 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 احسن بيهن بالدركسون. لا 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 لا، متنا متنا، عدلناها عدلناها. شباب كتبوا لنا شنو السيارات اللي تحبون اجربهن ب Forza ومحاكي الحوادث، اذا طبعا حبيتوا محاكي الحوادث بيها ترى يعني صراحة بالرغم انه جرافيك محاكي الحوادث مو مثل Forza، بس احس ان متعتها اكثر من Forza. والسبب ركزوا، والسبب انه انا داخل ال Forza يعني انا اروح انا Red Dead هذاك يسولف وجهي اللي هنا هاي يسولف طينا مجال. طبعا ب Red Dead ايش دخل Red Dead؟ لا وين اسولف نسيت. تبعيطات BM ما ادري، اعتقد بالعراق يعني بالعراق يسمونها الزعره، ما اعرف. فهاي تعديل صديق، هاي شو شو ray tracing؟ خرا tracing، هاي مو ray tracing خويا، وين الواقعية؟ صديقي هاي عدلها، فوالله لما لعبت بيها التحكم بيها اكثر من كل السيارات. سمعوا سمعوا يا عمري، شو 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 تريد ترفع يعني السيارة نشطة سواها، ما اعرف هو ترى بالصدفة يعني اصلا هو ما انا اعرف اللعبة اكثر من عنده، بس هو ما اعرف هيك ظل يخربط خربط طلع هذا التعديل، يعني الظاهر تعديله رهيب، يعني ظاهر مفروض ما حبينا نسوق به، هو السبب انه ما ادري ليش تعديله ببركة. واخر يا خرا، روح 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 نشوف ايش قد تمشي. الله الله تعديله خرا مبين. خلنا فحط. اوه. لا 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 لا, لا. هاي لعيونكم. طبعا هاي القيادة من الداخل، اللي يحب يشوف من الداخل. روح روح. طبعا كالعادة graphic Forza رهيب، بس مشكلتها بيها هواي مشاكل. ها بشرفكم شباب، تخيلون انا قاعد هنا، أنا ما تقعد علي، يعني اقصد السياره، يعني ما تقعد، باعتبار انا يعني تفيدني هيك سيارة الصراحه. انا احب هيك سيارات. انت شنو اللي تحبه؟ ممكن اذا مثلا موجودة يعني السيارة الله الله الله، سويتها والله بالغلط. okay، هاي اللي يسولف عليها صديقي، اللي هي شو اسمها؟ drift drift، ما ادري، drift drift drift. هاي اللي هي شو اسمها؟ ها شو السالفه؟ وين انتم مثلا شو تحبون يعني من السيارات؟ ممكن اذا موجودة هنا باللعبه، حتى بالفيديو الجاي اذا مثلا حبيتوا. اكيد انتم ما راح تحبون هذا الفيديو. اكو واحد هنا هسه واصل بهاي الدقيقه، ما ادري يعني هيك هاي درجه تصبرت. والله نعمه. تعرفون يعني الطريق بعيد، لازم سنيكارز وهاي شوية. هم رايحين سفره، ما تعتبروها سفره يعني ويا اهلك. الله الله، شنو السالفة؟ هم شنو هسه انا قاعد احس؟ قاعد احس انه انا حرفيا هيك قاعد بالسيارة ومطلع ايدي من الجامه. شايفين هاي من واحد طلع ايده هيك من الجامه، هيك ويسوق هو شباب يعني قلت لكم احس انا هيك، احس صراحه. الله يرزقنا ان شاء الله ويرزق الما مرزوق يا رب. يا أخي. طبعا شوف شوف، ركزوا لي بالسرعة ايش قد، ركزوا لي. اتحدى واحد هيك يمشي بالحقيقه. طبعا من مشيت سرعة خف ال steering، بس لا انطفى. هسه انا راح اروح للصحراء، حلو؟ يعني هاي السوالف مال الصحراويات وهاي السوالف. طبعا يعني يا شباب، شلون الامتحانات وياكم؟ بشروني، الخريج مو خريج، ديروا بالكم على دراستكم. والله ما عندي سالفه. رحله بسيطة وراح ندعم اللوري. okay، راح نوصل هاي الصحراء من هنا، الصحراء مال الناصريه عالمها. لا كافي، ما اريد اطبل. انا مشكلة ما اريد اطبل، لان هذاك الفيديو بس تطبيل حرفيا، بس اطبل للعبه. اللعبة رهيبه، اللعبة رهيبه، بالاخير ورا يومين كرهتها. نطق اشارة يسر، يمنى، هاي يمنى صح؟ اي يمنى يمنى. قول ما شاء الله ما شاء الله. شنو قول؟ الله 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 الله. يلا يلا، هاي شو يسمونها؟ تطعيس صح؟ اماكن مال تطعيس، يعني هاي يسمونها الطعوس اعتقد، ما ادري، ما متاكد. انا شايف كم فيديو خلايجه يطلعون هيك كشتات، ما يسمونهم. عندنا شباب عراقيين هم ما شاء الله عليهم، بس يعني شايف فيديوهات، مو محبان طبعا لهاي السوالف، بس اشوفن يعني. الله الله عليك يا هيمو، شنو انت؟ شنو هال الفر الخرا هاي؟ هاي حرفيا تحسها بالسعوديه، حرفيا هيك اجواء السعوديه، ولا ما شايفه، بس انا شايف باليوتيوب. الله، ايه ابوي تفلشت. الله علي، الله عليك. روح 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 روح. روح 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 روح. الله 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 عليك، الله عليك. لك اشياء المطر تقول GTA San Andreas، هذا التحديث الجديد. يا اخي هاي اذا صعدتها اعرفكم تعرفون. لا والله شاقه وياكم، like like. اسمع اسمع الصوت، اسمع اسمع اسمع. ولا لا لا لا، والله ما تنكض، والله ما تنكض. لا لا لا، ما تنكض، والله ما تنكض. ايه على كيف، على كيف. خلينا منظور داخلي. والله صعبة، والله صعبة القيادة بها يا ابو دودي. يا خرا وخر. يا نعال يا نعال. اليوم العصير لك. تعال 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 تعال. وين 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 الزر اللي هذا؟ ال X ال X. لا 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 لا، اريد اسابقه، اريد اسابقه. شباب احنا ما ندور مشاكل، عيفوا براحته. الله الله الله، والله اللي اخذ صوره للفيديو هنا هنا. طبعا ان شاء الله الفيديو ما يطلع بمشاكل ويطلع الفيديو حلو ان شاء الله. ان شاء الله راح احاول اقص هواي شغلات بيه. نروح اخر جولة، خليني اراويكم التسارع مالتها وخلاص يعني اختم الفيديو. ومثل ما قلت لكم، اذا حابين مثل هاي الفيديوهات كتبوا لي. ممكن اسوي غير، يعني خاصة بالدركسون، يعني نحلبه حلب. راح احاول اسيطر عليها، راح احاول. okay، لا لا لا، بس الناس. احاول اروح روح روح. oh my God، ما مرتاح قلبي لودعه. اريد اختم بس ما اريد اختم على هذا الجو الحلو. اخ اخ، يلا شباب، لا والله كافي، لانه اذا صار ساعة راح اغلس عليه، امسح الفيديو واعيفه. على هذه الاجواء الجميلة والقيادة الخرا اختم الفيديو. كتبونا افكاركم، اتمنى الفيديو عجبكم، اتمنى يعني اللعبة عجبتكم، واسف خاف صرت cringe وياكم شويه، بس يعني شكر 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 خاص للتعليقات او للناس اللي جاي تعلق وجاي تحفزني ولو بتعليق واحد، فشكرا والله، ممنون من عندكم. ما راح انسى لكم هذا الفضل، والله ابد ما راح انساه لكم. في امان الله، bye bye. لا لا لا.